أقسم بالله العظيم، أنا أحلف بالله جل جلاله سبحانه يمين يعلم الله عز وجل صدقها. نعم. إنك إن لازمت القرآن لازمتك البركة في حياتك، ووجدت النور في طريقك، والرزق يصب عليك الله عز وجل منها الصب العجيب، والسعادة والشراحة وكل شيء. شيء عجيب سبحان الله. والقرآن ما يبي منك يعني وايد. يعني لو الإنسان يفرغ نفسه باليوم ما بين المغرب والعشاء، ما بين الفجر إلى الشروق، يعني مسألة ساعة في اليوم، ساعة لو يعطيها الإنسان القرآن بقلب حاضر بعيد عن الملهيات والمشغلات، ساعة واحدة حلو بتشوف تبارك الرحمن التيسير من الله عز وجل. عزيمة واستمرار بس. القرآن بين دفتين، جلدة وجلدة، هو ينتهي 600 صفحة وتخلص. نعم. الإنسان إذا حافظ عليها بس يستمر، ترى ما يمر 2 3 4 أنت خاتم وحافظ الكتاب الله عز وجل.